شوفوا، كون ما عندكم ما يدار، سبقوا الفرحه، فرحوا، ما عرفتش كاين، سبقوا الفرحه، سبقوها، ما عرفتش كاين. خذوها من عندي نصيحه، بلاصة ما تسبقي البكيه وتسبقي الخوف، نسبق الفرحه، ما تعرفي تجي الفرحه. يقول لك أحلى مقولة تشرح الواقع: لا تشرح عمق البحر لسمكة تعيش في الحوض، العقول محدودة بحدود تجاربها. مفهوم؟ دول يعطوك حبة زيتون يعصروا منك بيدون. ما فهمتش طبيعة ناس هادي، نكرت الخير، كي تعمر كاسو ينسى ناسو، تعطيلو عسل الشهدة يقول لك الله يخلف على النحل، النحل اللي عطالو العسل ماشي انت. لا حول ولا قوة إلا بالله. في هذا الوقت ولا غير قادر روحك، عاشر روحك، حب روحك، اسمع لروحك وجبد روحك. هذا ما كان. العاقلة يحقروها والطيرة يحبوها والخبزة من فم مسكين المغبون ينحوها. خسارة على هذا الزمان اللي طاير واللي طايح. انا matérialiste ونقولها، كيعجبني الفلوس، كيعجبني الذهب، ال diamant، les marques، السيكان غاليين، كاع هذاك الشيء اللي غالي انا كيعجبني. نقولها لك قبل ما تقرب عليا. ايوا الا ما تقدش عليا صافي سير. تعلمي تعطي لراسك القيمة اكثر من اللازم. راه الناس كل ما عطيتيهم القيمة وكبرتي لهم الشان وبزاف د الحوايج يطلعوا فوق كتافك. كتلقاي واحد راه ما كيسوى حتى بصله، حتى بصله حاره، وتلقايه ما كيسوى حتى حديده مصديه في سوق الرجال، وتجي انتي وتبقاي تكبري به، لو انت فلان لو انت فلان، وترجليه، والنهار يترجل عليك انت الاولى. يا ما شحال وحده دات الراجل حاذق، ما في جيبو حتى درهم، 0 درهم، حاذق، وداتو كبرات له الشان وخدماتو وعطاتو قيمة ما كانش يكسبها هو كاع، ورجلاتو. نهار ترجل حنينتي ترجل عليها هو، هي الاولى ترجل عليها. فما احتراماتي لكاع الرجال، انا كنهضر على اشباه الرجال الذكوره. شحال من وحده مسكينه تجي وتكبر فيه وتكبر له الشان واي حاجة زوينة ديالو، اي حاجة تكبر له الشان، وفي التالي ترجلو وتقادو. وكنت عارفه حياتي غيدخلوا لها غير المسطيين والمرضى النفسيين. كون راه مشيت قريت علم النفس، على الاقل نستافد شي حاجة وندخل شوية الفلوس. هما كيقولوا الضر بالضر واللي جات فيه الدقة يصبر، وانا كنقول بدلنا الضر بالوقر وتعلمنا الصبر وبعدنا على الغدر. صراحة عمرني حسيت بلي خسرت شي حد عنده قيمه، حيت كاع اللي خسرتهم كانوا بلا قيمه. انا اللي كنت كنعطي فرص بزاف للناس ما يستاهلوش حتى السلام، وفاش كنراجع شنو داز كنضحك، ماشي على المواقف ولكن على راسي، كيفاش كنت كنحاول نرضي ناس ما يستاهلوش حتى وجودي في حياتهم. اختي ما تنسايش، بقاي ديما تضحكي، غير ضحكي، واخا شي واحد يسبك ضحكي ليه، ما تسوقيش ليه. الاهداف اللي كيخصهم يكونوا عندك في 2026، جيبوا ورقة وستيلو حيت غادي تستافدوا معايا بزاف من هذه الجلسة هذه. اول حاجه، نضرب ونبكي ونسبق ونشكي. ثاني هدف، نحكم على الكتاب من الغلاف ديالو، ما نسوقش اختي انايا داك الشيء ديال لا تحكم عن الغلاف من على الكتاب من غلافه، انا ما كنعرفوش. انا غادي نولي نحكم على الناس من الغلاف ديالهم، صافي، ما غاديش نبقى كنفكر انا بزاف، ما مساليش انا لهذا. ثالث هدف، انا والغريب على ولد عمي، ماشي انا وولد عمي على الغريب، حيت انا ولد عمي ما قضيت منه والو، بالعكس غير المشاكل. رابعا، نكر المعروف، كاع داك الناس اللي داروا فيا الخير ما غاديش نبقى جالسة كنقول هذا مسكين دار فيا الخير خليني نكون معاه ظريفه. اسيدي انايا ما غنكون ظريفة مع حتى شي واحد. خصك تفائلي تفائلي تفائلي، واخا ما كاينه حتى شي حاجة اللي كتدعي التفاؤل في هذه الحياه. كيف ما كيقول لك العقل ديالك الباطن، كيخصك غير تكذبي عليه، كذبي عليه، قولي لي انا راني لاباس عليا، انا راني عندي الفلوس، انا راني كاع الناس كيبغيوني، انا راني عندي حبيب، واخا انت حتى واحد ما دايها فيك، ولكن غير كذبي عليه. بحال اللي كنكذبوا على راسنا باش كنبغيو نعسو، باش كنعسو راه كلشي كيمشي كي بحال هكا. هذوك اللي كيقولوا لك حنايا راه حنا كنبغيوك في الاسوء الحالات ديالك، اختي راه غير كيكذبوا عليك. نوضي جمعي راسك وقدي راسك، قدي الشعر وقدي حالتك، بركة ما تبقاي كتيقي داك الكذابين. هادو هما الاهداف ديالي ل 2026. الا كان عندك تنتيا شي نصائح وحدين اخرين تقدري تزيديهم لينا في التعاليق ونستافدوا منك.